Exercice 3. Quand le régime permanent est établi, on bascule l'interrupteur K vers la position 2. Un instant choisi comme nouvelle origine de date. يعني التمرين مثلا غيكون اولا كبيره ديالو كان عندنا ان سيركوي ار سي اللي غنكونوا درنا ليتود ديالو اون شارج وبقينا الريجيم بيرمان. حنا دابا غير كنهتموا بان سيركوي ار ال سي او بيان ان سيركوي ال سي تمايا. دونك نيشان جا عطاني اون فراز بان لو كوندونساتور est déjà chargé complètement. دونك شنو نديرو حنا دابا هنا؟ exercice 3. exercice 3. ديما فاش ما تكون خدام في ان سيركوي في الكتريسيتي حاول ترسمو قدامك باش ما تدورش. دونك عندنا هنايا الكوندونساتور، عندنا هنايا اون بوبين. بطبيعة الحال عندنا لا بوبين ايديال فيها ال، وعندنا هنا هذا مسدود هنا فيه سي. ا لانستون تي ايكالا 0 اونتر دو. دونك الا بغيتي دير ريبريزونطاسيون ديال اي غتكون عندك مثلا هي هذه. هذا شكون هو؟ سي لا طونسيون يو سي. هذه شكون هي؟ سي لا طونسيون يو ال. La première question, établir l'équation différentielle vérifiée par UC. Maintenant, je fais un mouchki, c'est là. Donc, on a une équation différentielle vérifiée par UC. Trac, trac, trac. Donc, je vais vous loi d'additivité des tensions. Loi d'additivité des tensions. Deux points. C'est-à-dire égal. J'ai un 0. ما عندنا حتى شي جينيراتور وجي عندنا فيها دو ريسبتور. دونك غيكون عندنا هو يو سي بلس يو ال. بطبيعة الحال فيريفي باغ يو سي خاصو يتبدل. تنشروه يو سي هو يو سي وهذا شكون هو ال دي اي سور دي تي ايكال زيرو. افيك الاي كتساوي لنا سي دي يو سي سور دي تي. دونك دي اي سور دي تي. دونك دي اي سور دي تي شنو غتكون عندنا؟ هي سي لا ديريفي كاري يو سي sur dt au carré. Je remplace dt par l'expression ديالها. حاولوا نخليو داكشي فوق راني خاوي. غيبقى لي هنايا يو سي بلس ال سي لا ديريفي كاري يو سي sur dt au carré كيساوي زيرو. نورمالمون هنايا سالينا ليكواسيون ديفيرونسيال. إلا بغيتي استيتيكمون من الأحسن نخلي هذا بوحديته. دونك غنقسمو كلشي على غنضربو كلشي ب 1 sur ال سي. Donc on a eu 1 sur L C A. On a eu la dérivée carré de U C sur dt au carré plus 1 sur L C fois U C égale à 0. Deuxième question. La solution de l'équation différentielle s'écrit sous la forme. La courbe à déterminée U0 T et phi. دونك هنايا انا في السؤال رقم 2 غادي نزيدو لا كورب. راه عندكم تما لا كورب. لا كورب اللي عندنا تما شنو فيها يو سي اون فونكسيون دو تي. دونك هنايا غيكون عندنا لو ريجيم كي داير. غيكون عندنا لو ريجيم سميتو ان ريجيم بيريوديك. علاش؟ حيت عندنا لومبليتود ريست كونستانت اون فونكسيون دو تي. دونك هاد لا فالور اللي عندنا هنايا شكون هي؟ سي لا فالور زيرو. هاد لا فالور اللي عندنا هنايا من الماكس للماكس سي لا بيريود بروبر تي زيرو. وفي طبيعة الحال غنلقاوها بلي كونديسيون انيسيال. دونك لو بروف بغا سؤال جوج. لو بروف بغا جوج واحد بغا يو زيرو. دونك شنو غتقول الأستاذ أول حاجة؟ غرافيكومون هنا دو بوان طق. دونك دو بوان يو زيرو غنلقاوها كتساوي شحال؟ 6 فولت. ما تبقاوش تنساو لي زينيت تاع عفاكم 6 فولت. عاوتاني عندنا تي زيرو غرافيكمون غتاخدو الماكس هنا شحال لقيتو؟ 2 ميلي سكوند. 2 ميلي سكوند بمعنى انها هي 2 10 لا بيسونس موان 3 سكوند. وغتبقى ليا في علامة الصفر. دونك غنمشيو لفي كنمشيو نخدمو دابخي les conditions initiales. Les conditions initiales que nous disons CI. 2 points. Trac. بمعنى غناخدو هنا à l'instant t égale à 0. Trac. يعني غناخدو UC lorsque t égale à 0 وغنعاودو ناخدو UC lorsque t égale à 0. Même grandeur, même instant. Avec deux idées différentes. وحنا كنجيبوها منين؟ Je remplace UT par 0 في l'expression. L'expression غنعاودو نكتبوها هنايا. راه الأستاذ عطانا بأن UC كتساوي لنا U0
cosinus 2pi sur t0 t plus phi. Donc هذا l'expression ديال هاد لا كور هذه اللي عندنا هنايا. جو remplace t par 0 غنمشي لنا هادشي كامل غيبقى لنا شنو؟ هو u0 cosinus phi. وحده غنجيبوها من الغراف. à l'instant t égale à 0 u c فين كان عندنا u0 يعني هادشي هذا كيساوي لنا هنايا u0. دونك بما ان لي اون بلو بحال بحال حتى لي اون نوار غيكونوا بحال بحال يعني u0 كوسينوس في غيكون كيساوي لنا u0 بمعنى ان كوسينوس في كيساوي واحد بمعنى ان في كتساوي لنا زيرو. مزيانين très bien. من بعد donner l'expression de l'intensité du courant en fonction de temps. ما عندناش مشكل بجوج يكفي اننا نتفكروا بان اي دو تي كتساوي لنا سي فوا دي يو سي سور دي تي. دونك يكفي نديريفيو يو سي ونعوضوها هنايا. قبل ما ديريفي يو سي سير عاود كتبها. شكون هو يو سي اللي غيولي عندك عافاك؟ هو يو زيرو كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي. الله يعاون. علاش ما كتبتيش فيه هنايا؟ حيت لقينا كتساوي زيرو. جو ديريف غنلقاو عافاك هنايا دي يو سي سور دي تي ايكال يو زيرو كي دايره كونستانت ها هي. ديريفي ديال الكوسينوس فونكسيون هو ناقص ديريفي ديال الفونكسيون اللي هو 2 بي سور تي زيرو فوا سينوس ديال شكون؟ ديال 2 بي سور تي زيرو تي. طرق. دونك جو رومبلاس من بعد في ليكسبرسيون ديال اي هادشي غنضربو في سي شنو غنلقاو؟ ناقص سي فوا يو زيرو فوا 2 بي سور تي زيرو سينوس ديال شكون؟ ديال 2 بي سور تي زيرو تي. طرق. السلام عليكم. اي اون فونكسيون دو تي. تماك عندك كورس ديال 2 بي سور تي زيرو تي بلس ديك في ماشي بوحدها. ايوا ولكن لقينا فيه كتساوي زيرو. صاي نورمالمون بلس فيه ولكن بما ان لقينا فيه كتساوي زيرو ما كنبقاوش نكتبوها في ليكزارسيس. صافي؟ كيسيون سويفونت. Calcule la valeur de l'inductance L de la bobine. On donne. ملي غنجيبو l'inductance من تي زيرو جوج ثلاثة. اجيو عافاكم هنايا ندير واحد بونيس غادي غير نزيدو ما كاينش في ليكزارسيس غنزيدو هنايا واحد لا كيسيون بونيس. شكون هاد لا كيسيون هادي؟ مونطري كو ان تي زيرو كتساوي لنا 2 بي غاسين ال سي. اجي نعاودو نمونطريو هادي درناها في البلوك نعاودوها. دونك تنمشيو لا سوليسيون كنمشيو لا سوليسيون وكنمشيو ليكواسيون ديفيرونسييل. تمشيو لا سوليسيون وكنمشيو ليكواسيون ديفيرونسييل. دونك لا سوليسيون اللي عندنا اخر سوليسيون عندنا شكون هي؟ هي ان اليو سي كيساوي لنا يو زيرو فوا كوسينوس 2 بي سور تي زيرو فوا تي اونتر بارونتيز بوان. دونك شنو غندير؟ جو ديريف جو روديريف. علاش؟ لان ليكواسيون ديفيرونسييل كتفرض عليا ديريفي سكوند. دونك جو ديريف عفاكا غنمشيو هنايا دي يو سي سور دي تي كيساوي نعم يلا درنا الفوق هاي ناقص يو زيرو 2 بي سور تي زيرو سينوس ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي. هو المات ليكسبرسيون ديال المات العلم تيقول لك الا بغيتي دير ديريفي ديال الكوسينوس خرج لنا الديريفي ديال داكشي اللي وسط منا. حنا ما غنبقاوش نشوفوا المات. علاش؟ لان عندنا ان سول كا. شكون هو انه توجور خنخرجوا 2 بي سور تي زيرو صافي. فين ما تبغي دير ديريفي ديال كوس خرج 2 بي سور تي زيرو. فين ما تبغي دير ديريفي ديال سينوس خرج 2 بي سور تي زيرو. منين جاتنا في المات هي ناقص اف بريم. عدنا غنديرو هنا دابا ديريفي كاري ديال من ديال يو سي سور دي تي كاري تيساوي جو روديريف دونك شنو غيولي عندك هنايا؟ ناقص كونستون يو زيرو كونستون 2 بي سور تي زيرو كونستون. ديريفي ديال سينوس شنو اول حاجه؟ غنخرجو 2 بي سور تي زيرو غتبقى صاحب ساكنه هنايا هي او كاري فوا كوسينوس 2 بي سور تي زيرو. طرق. كاين شي سؤال؟ تيبان ليا نورمالمون الفكره اللي كنا كنديرو في ار سي و اف ال كنا كنشدو يو سي وديريفي كاري جو رومبلاس ليكواسيون ديفيرونسييل. دابا لا دابا خصو غير يبان لك بان الا خديتي يو زيرو مع الكوسينوس هادو بجوجهم سي يو سي. دونك جو رومبلاس سي ستي خطا شغيولي عندنا هنايا غتولي عندنا ديريفي كاري يو سي sur dt au carré تساوي ناقص 2 بي sur t0 le tout au carré
و اس سي غنجمعهم بلاصه وحده. ها انت غتولي عندنا ديريفي كاري ديال من ديال دو سي سور دي تي كاري زائد دو بي سور تي زيرو لو تو او كاري و اس سي كيساوي زيرو. دابا هاد ليكسبرسيون اللي لقينا هنايا غندير ليها باغ انالوجي مع ليكواسيون ديفيرونسيال بحال صوف ان 1 سور ال سي خاصو يولي هو 2 بي سور تي زيرو لو تو او كاري. وغنديرها هنايا هادشي غنمسحو. ها قول لي يا خويا شنو غيولي عندك؟ غتقول الاستاذ هنايا باغ انالوجي ها هو دو بوان على ان 2 بي سور تي زيرو لو تو au carré غيساوي لنا 1 sur LC. Avec la racine carrée, غتلقاو بأن T0 égale à 2pi racine LC. دابا شي ما نطلبش من حنا غير زدناه. شنو نطلب مني انايا؟ اوتوماتيكمون شي يحسب ال. اذا غنقول بأن T0 كتساوي 2pi racine LC اونلا مثلا وغنخدم. شنو غندير هنايا؟ T0 au carré كتساوي 4pi au carré LC. دونك إلا بغينا ال شكون هي؟ هي تي زيرو او كاري على شحال؟ على 4 بي كاري فوا سي. ابليكاسيون نيميريك. دونك تي زيرو عندنا هي شحال؟ هي 2 ميلي سكوند 2 10 à la puissance moins 3 2 10 à la puissance moins 3. لا بلوبار دي زيليف كيمساو او كاري هنايا. صحيح باش كنكونو كنصحوا الوراق كنلقاو بنادم هنا ما دايرش الاو كاري غادي زوين تا هو داك الاو كاري مشى فيها الله يسهل عليه. هنا غتبقى 4 بي كاري سي شحال عندنا؟ ميكرو واحد ميكرو دونك 10 على بيسونس موان 6. هادشي كلشي غيكتب كازي وغتلقى شي حاجه ان اونغي 0.01. عافاك ملي تكون 0.0 خذ هاد الارقام شنو كاين مور واحد؟ انا خرجت لي 0.101 يعني 0.10 اونغي. اكزرسيس ساهل زوين.